يبقى احنا هنا المرة اللي فاتت خليناه يطلع 1000 هرتز لمدة 10 ثواني بس انا طبعا قفلته عشان مش هنقدر نستحمل 10 ثواني من 2 كبيرة دي. طيب دلوقتي بقى انا عايز اعمل لينك للكلام ده بدوست السويتش بتاعي يعني. فاذا دلوقتي هو السطر ده هو ده اللي هبتدي العب فيه. طيب هنعمل كده ازاي بقى؟ ماشي. طبعا لازم طبعا اخش جوه وايل 1 عشان خاطر انا عايز سوري. لازم اخش جوه وايل 1 اعمل انفينيتي لوب عشان خاطر لو عشان خاطر مثلا عايز اكرر الكلام ده اكتر من مره. طبعا في البرنامج مش هكرره لمده مره واحده او حاجه. وهقول هنا ايه بقى جوه وايل 1؟ هقول له لو كان السويتش متداس اللي هو ايه بورت بي دوت اف 0 ايكوال 1 اعمل ايه؟ شغل. طبعا الاقواس مش هتتحط بالمنظر ده بس انا بحطهم كده عشان يبقوا منظمين يعني. أه هقول له ايه لو بورت بي دوت اف 0 ايكوال 1 يعني كده انا دوست على بورت بي. طيب تقدر تعمل ايه؟ تعمل ساوند بلاي تشغل 1000 هرتز لمدة 10 ثواني. طب كده دلوقتي لو انا شلت ايدي من على السويتش ال 10 ثواني هيفضلوا موجودين يعني لسه ما خلصوش. يعني انا مش هفضل دايس لمدة 10 ثواني. انا كده حجمت نفسي. فانا ممكن اصغر التايم بتاع دي. طب تعالى نجرب بس الاول عشان تفهموا وجهة نظري او قصدي اللي انا بقصده. دلوقتي هو مش هيشغل حاجه خالص لحد ما ادوس على السويتش. دوست على السويتش شلت ايدي دلوقتي هو لسه عمال بيزمر وعامل لي صداع. تمام. وبالتالي ده مش حاجه كويسه. طيب نعمل احنا ايه دلوقتي؟ بمنتهى البساطه هقوم جاي كده هنا في الكود وهو مصغر التايم ده خالص. هخليه مثلا لمده تقريبا انا بحط ايدي وبشيلها من على السويتش لمده 300 ملي سكند تقريبا يعني. يعني ده تجارب قديمه قبل كده كان 300 ملي سكند. فكل اللي هعمله هعمل ايه؟ ايه ده؟ ايه اللي بيحصل ده؟ ماشي. هعمل كده اهو دوست وشلت ايدي عمل توت وقفل. طب لو فضلت دايس طبعا في صوت صغير بيطلع في النص كده بس عشان هو بيشغل الساوند مره تانية لان انا لسه دايس ايدي على الايه على السويتش. طيب احنا ممكن بقى الابلكيشن ده ممكن نستخدمه في 7000 حاجه. ممكن نستخدمه في مثلا لو انت عايز تعمل وورنينج مثلا. عايز تعمل مثلا منبه. عايز تعمل ستوب ووتش عن طريق ال7 سيجمنت الكورس الدرس اللي خدناه قبل كده اللي قبل ده على طول. ممكن مثلا مع ال اس دي مثلا ممكن تعمل بعد كده مثلا دوسه يعرض رقم مثلا او يعرض حرف على ال اس دي ان شاء الله زي ما نشوف في الدرس اللي جاي. مثلا ممكن يعمل زمارة توت مثلا معاها او كده. فالموضوع ده ممكن يفيدك جدا. طيب دلوقتي احنا بقينا ايه في الدرس ده؟ بقينا بالظبط ان احنا نعمل الريل بورد ونعمل البي سي بي. طيب طيب على افتراض ان احنا هنشغل الدايره ديت من هنشغل الدايرة على افتراض ان احنا ممكن نشغل السيركت دي من من باتري 9 فولت. تمام. طيب خلاص وبالتالي دلوقتي ده هيضطرنا ان احنا نحتاج فولتج ريجوليتور اللي هو 7805 عشان خاطر المايكرو بتشتغل على 5 فولت. تعليقة اللايبرري الطبيعية اللي عندي. بس الحمد لله اشتغل. طيب بس وعايزين شوية روزيتات بقى. تختار روزيتا مثلا 2 طرف. بلاش دي انا بحب التانية الصراحة عشان هي مكانها انسب. نقفل ده خلاص. بس وعايزين كريستال مش موجودة. وعايزين مكثف. وتعالوا نوصل شوية توصيلات كده في الدايرة. التوصيلة الفعلية الحقيقية للسيركت دي فهيبقى كده. طبعا الكريستال لازم توصل بالاوسيليتور. توصل هنا
وفي عندنا الرجل بتاعت الميموري كلير او الماستر كلير لازم توصل برضو، ومعاها طبعا البوتن او السويتش بتاع الريسيت. بس طبعا انا عندي هنا الباكج بتاعت السويتش بتاع الريسيت فيها مشكله، فانا بضطر بحط مكانها اللي هي الروزيتا بقى، هي نفس الباكج يعني مش تفرق كتير. بس ونوصل طبعا ده زي ما اتفقنا بكده بدي بول اب، دي توصل بالفي سي سي والسويتش هيوصل بالجراوند. تمام كده احنا خلصنا تقريبا التوصيلات الاساسيه بقى للمايكرو كنترولر، بس فاضل برضو توصيله المكثفات اللي بتوصل مع الكريستال عشان خاطر تحمينا من اي نويز ممكن تحصل على الكريستال وتوقف او تعطل شغل المايكرو كنترولر، فبنوصلهم برضو. بوصل المكثفات اهي. بس نيجي هنا للجزء التاني. طبعا هنا السويتش ده ممكن يتعبني شويه وانا بشتغل عشان خاطر في البي سي بي، لان انا عندي مشكله في السويتشات عندي في الفيرجن اللي معايا في البروتوس، فبوصل مكانها تي بلوك على طول. طيب بعد كده فاضل بقى ال دي طبعا كنا مختارين. فاضل طبعا الساوندر برضو هشيله واحط مكانه تي بلوك، لان هي ليها طرفين فهي مش فارقه كتير يعني توصلها ازاي. هي ملهاش باكج طبعا، حتى لو كان ليها انا افضل ان انا اوصلها بطرفين واحطهم في اي مكان انا عايزه. جبنا المقاومه عشان نحمي الترانزستور ده من اي مشكله. هنوصله هنا وبعد كده نجيب التي بلوك دي بتاعت الساوندر، وده نوصله بمين؟ ده ممكن نوصله بالتسعة فولت. فانا الديفولت ديت انت ممكن تسميها اي حاجه وبيوصلهم كلهم بعض. يعني دلوقتي مثلا لو انا سميت طبعا احنا عارفين ان الفي سي سي كله مع بعضه والجراوند كله مع بعضه، جميل جدا. طيب دلوقتي لو انا جبت ديت وسميتها مثلا اي حاجه، سميتها مثلا 9 في، يبقى دلوقتي اي حاجه تانية هيبقى اسمها 9 في بنفس الشكل اللي هو بتاع الديفولت ده، يبقوا متوصلين ببعض. جميل جدا. دلوقتي هنشوف دلوقتي هنستخدمها في ايه. مش احنا اتفقنا ان احنا الداخل بتاعنا هيكون 9 فولت صح؟ طيب تعالى ادي الديفولت هنسميه 9 في اهو، ده الدخل. انا هشغلها مثلا لان انا شغاله 9 فولت 9 في، ده الدخل. خلاص دي في جنبيها سلاش، وهجيب من هنا الريجيليتور عشان خاطر نحمي الدايره. خلاص ومن هنا هناخد الخارج بتاعنا اللي هو الباور ده اللي هيوصل بالخمسة فولت. طبعا انا عايز اوصل الخارج بتاع الريجيليتور بمين؟ بالفي سي سي، والجراوند هيوصل برقم 2. طيب دلوقتي فاضل لنا حاجه مهمه جدا، هنوصل الباتري فين؟ طبعا لو انا هنا بتكلم بسرعه جدا في موضوع البي سي بي، فده عشان خاطر احنا كنا قبل كده عملنا شرحنا موضوع البي سي بي ده قبل كده في فيديو قبل كده، او هتلاقوا اللينك بتاعه موجود في الديسكريبشن بتاع الفيديو ده.